السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، واليوم عندنا لعبة فري فاير وتحدي جديد مع سكايلر. فلا تنسون يعني تشتركون في قناة علي او سكايلر في رابط الوصف، وهو راح يتحكم يعني في شخصيتي. قبل اي شيء، قبل لا احكي ولا اي اعطي تحديات، شغل لي اغنية حماسية مال تسجيل دخول. السلام عليكم شباب. اليوم عندنا تحدي انه اني اتحكم بعبودي وبلعبه لمدة 24 ساعة. ايه يا شباب، راح اتحكم فيه واول تحدي عبودي، اول شيء اللبسات، اريدك تلبس لبسه العروسة، لبسه الفستان. لبسه الفستان بسرعة يعني. الله اكبر. لا، لبسه الفستان اخي، انا جاي اقول لك هاي اللبسه اضاءه مال العروسة. لا، انت اختار شخصية ادم شوكولاتة وخليه اسود اسود اسود، والبس الفستان اسود. okay اسود okay، خليه اللون الاسود. افتهمنا، اسود اسود. okay يلا. هذا ادم شوكولاتة اللون الاسود. ها يا شباب، اسود فد مرة. انا ابيض، هذا اسود فد مرة. يلا يلا يلا، اويلي اويلي، والبس ويا الفستان. ما شاء الله ما شاء الله. عبود، اول شيء اريدك تنزل بنهاية الخريطة، اريدك تنزل بنهاية الخريطة بالضبط، بالنهاية. نهاية الخريطة، okay. بنهاية الخريطة على آخر بيت هيجي تنزل بالمي، وبعدين تطلع من المي سباحة وتروح تلوز. تروح تنزل بالمي اريدك. okay. تحديات صعبة يا شباب. لك مجال لحد ما تفنش تسوي اللي يعجبك. لحد ما تفنش. انا بعدنا ما نازل، كيف اللي اسوي اللي يعجبني؟ متت، هسه بعد ما تقدر تسوي اي شيء. مثل ما قلت لك، اي عافية عافية، والله انت تسمع كلام، والله انت تسمع كلام. نزلت في الماي حاليا. ادم عروسه جاي. شوفوا لي ادم وشخصية البنية، الله الله، شخصية البنية، الفستان ويا الله. عبودي ذبه ذب ذبه ذب، هذا السلاح ذبه ذب، ارميه ارميه، ما عجبني، ارميه. عافية عافية، ادخل هذا البيت. لا تاخذ الطلق، اخذ الاوزي بس بدون طلق، يعني على الذخيره مالته الخاصة. ذب الطلق. okay، تحديات يريدني الذخيره مالته بالسلاح. عافية، احسنت. خذ هذا الدم، ادخل. ذب هذا السلاح، ذبه، ارميه ارميه ارميه. والله العظيم اللي يكرهني بعد هذا الفيديو كره انه يصعد السيارة، ففرح بهذا التحدي. ذبه، انا قلت لك لا تاخذ هذا السلاح، يعني اعذرني، هاي تحديات واحكام فلازم تنفذها. يا سكايلر قل لي من الاخير، قل لي من الاخير، اخسر وهاي راح اخسر. شنو السلاح؟ اي اخذ هذا ال M 60 و لا دبه، كمل بي كمل بي. عبودي هسه انا شو اريد منك؟ اريدك ما تاخذ بعد اي سلاح الا لحد ما تلقى سلاح الفاماس. oh shit oh shit my God. ما تلوت اي شيء الا تلقى سلاح فاماس. okay okay، عادي عادي. لا لا تاخذه لا تاخذه لا تاخذه، انا قلت لك لا تاخذه. شباب شوفوا ما يسمع كلام. هو شنو الا تاخذ سلاح الفاماس. ارميه ارميه ارميه، هذا شو اسمه مال الدروع. ما عندي يا شباب سلاح غير بس. هسه اريد منك تاخذ سلاح فاماس. ايه عادي عادي. او اقول لك هذا شنو هذا AC 80؟ لا مو AC 80. يلا روح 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 من هنا، لا تطول. لا ذي ارميه ارميه يا عبود. okay ارميه. احسنت. كان توقعت انه اخذه. شنو السلاح؟ اوزي. اخذه اخذه اخذه. okay. احنا ناس ما نظلمك، انا ما ظلمك يا عبود. صحيح. ليش نزلت هاي النزله؟ عبود اريد من عندك تروح تلقى سلاح فاماس. لازم سلاح فاماس يا عبود، لازم فاماس. اخيرا لقيت شنطه فاماس. اني عادة لما نلعب انا عبود يا شباب، خل اقول لكم، لما نلعب انا عبودي نلقى هواي فاماس، ولما نريده ما نلقاه. صحيح، هذا اللي بقلبي تحكي. 60 والكار. لحد ما تلقى فاماس، يعني خليك. شباب، تحديات صعبة، اعتقد راح اخسر ال game هذا. والله هذا ال game مصنف وانا hero نجمتين، يعني هسه اللي ضدنا اقوياء، يعني مستحيل افوز في هذا ال game، بس احاول يا شباب لعيونكم. احنا اهم شيء نلقى الفاماس. يا رب ما القى الفاماس وابقى على الكار. اذا اكو واحد يعني راح نحاول ان نرحمك، يعني بعد انفار الفاماس. لا، مو لا لا لا، ما يصير ما يصير ما يصير، لا لا لا، ما يصير ما يصير. في درون يا شباب، اعتقد في شخص هناك على drop. عوفه عوفه، لا تكتله لا تكتله. okay. عوفه، انسحب انسحب، ارجع لي ورا، ارجع، راح يموت يا شباب، راح يموت. والمشكلة ان احنا نازلين مصنف يعني يا شباب. عبود، انا قلت لك لا تواجهه، انا انصحك بالهروب حاليا، امرك ان تهرب يا عبود. هسه تقدر تكتله، هسه تقدر تكتله، تقدر تكتله، تقدر تواجهه. والله انا خاف يا شباب، كيف؟ يا عبود، يا انا انصحك بالهروب لان هم اثنين يا عبود، واسلحتك ما تساعدك. يلا يا عبود، خذ السلاح اللي يعجبك، خذ سلاح. لا، بعد وقت السلاح اللي يعجبك. لا، رسميا شباب ما تعبود، راح يضربك من الشباك، راح يضربك من الشباك، راح يدعي عليه. مومتنا.